الوغ السلام عليكم، مرحبا بكم في منصة مجموعة مدارس العاصمة للتعليم عن بعد. غادي نشوفو في هاد لا فيديو كومون كريي اون سال دو كلاس فيرتويال، قسم افتراضي اللي غادي يمكننا باش اننا نلقيو درس بشكل مباشر للتلاميذ ديالنا او مناقشة موضوع معين. في البداية نسجلو الدخول ديالنا لو كونت عن طريق ليدونتيفيون اي لو مود باس على المنصة. فوالا حنا دابا في لو طابلو دو بور ديال لو كونت ديالنا، نمشيو ديريكتومون لهاد لونغلي مي كور فين غادي نلقاو لي كور ديالنا ونختارو لو كور اللي بغينا نكريو فيه لا سال دو كلاس فيرتويال. ناخدو ليكزومبل ديال هاد لو كور هذا دو غرامير لي تيب دو فراز. فوالا انا دابا في ليسباس دو كور ديالي. دابور جو دوا اكتيفي توجور لو مود اديسيون باش يمكن ندير ليديسيون ليسباس دو كور ديالي. كما كتلاحظوا عندي هنايا 4 سيكسيون: introduction, devoir, forum, évaluation. Bien sûr la salle de classe virtuelle يمكن لي نكرييها في n'importe quelle section. Il suffit باش انني نكليكي على ajouter une activité une ressource. Pour le moment غادي نكريو حنايا واحد لا سيكسيون 5. كما كتلاحظوا عندي 4 سيكسيون. كيفاش نزيد une section؟ Tout simplement je clique sur ajouter des tuiles هنا en bas. On retire le nombre de sections libres et nzid. On dit ajouter des tuiles. Voilà, تلاحظوا زادت لي واحد la section هنايا tuile 5. Alors renomméها en cliquant على هاد le petit crayon. Cliquez salle de classe virtuelle et je valide avec entrée. Voilà. On dit ajouter une activité ou une ressource. في la fenêtre ديال les activités ديال les ressources نختار big blue button. فوالا هادي هي l'activité اللي يمكن لي من خلالها نكري une salle de classe virtuelle et je clique ajouter. Voilà هذا البارامتراج ديال la salle de classe virtuelle. نسمي هاد la conférence par exemple conférence de grammaire. Voilà, conférence de grammaire. بما أن la leçon ديالي ديال la grammaire. D'autres paramétrages نحتفظ به كيف ما هو. Surtout هاد la partie ديال les participants نخلي tous les utilisateurs inscrits يمكن لهم يدخلوا لهاد la salle de classe. Et je clique sur enregistrer et revenir au cours. Voilà, d'abord la salle de classe elle est créée. Je clique. Allez, la salle de classe elle est créée déjà. Je clique encore une fois. Voilà, cette salle de conférence est prête. Vous pouvez rejoindre la session maintenant. يمكننا ندخلوا لها بشكل مباشر الآن عن طريق هذا لو بوطون هذا entrer dans la session. فوالا كتلاحظوا بلي تحلت لي لا سال ديالي. فوالا البروميير ميساج اللي كيطلع لي هو voulez-vous rejoindre l'audio, c'est-à-dire واش ناكتيفي الميكروفون ديالي. بيان سور مادام انني غادي نلقي واحد الدرس من المفروض انني اكتيفي الميكروفون. جو كليك سور ميكروفون اوتوريزي. test. Voilà, كنتيستي لو ميكروفون ديالي. جو كليك سور وي. فوالا دابا انا في لا سال فيرتويال ديالي. نبداو من هاد لا بارتي هادي. هنا عندي ديسكوسيون بوبليك. كتلاحظوا ديسكوسيون بوبليك. هاد لا ديسكوسيون بوبليك بحال الميسنجر بحال الواتساب اون ديسكوسيون اللي يمكن لا تكون ما بين l'enseignant ou le groupe d'élèves ديالو ما بين les élèves entre eux. Note partagée, c'est-à-dire هنا كيمكن لي
نكتب دي نوت اللي يمكن لهم يطلعوا عليها، يمكن كاع لي زاليف ديالي يطلعوا عليها. نوت 1 باغ اكزومبل، فوالا. ويمكن لي بيان سور يكونوا عندي واحد المجموعه ديال لي نوت هنا، نوت 2 اتسيتيرا. وكتكون وهاد لي نوت غادي يشوفوهم بيان سور لي زاليف ديالي. الوغ فوالا، باش نماسكي ولا نافيشي يسيفي باش نكليكي على نوت بارطاجي. ميم شوز بالنسبه لديسكسيون بوبليك. فوالا، هنا عندي utilisateur. هاد لي زوتيليزاتور هادي هي لا بارتي اللي كيطلعوا فيها كاع لي زيليف اللي دخلوا لا سال دو كونفيرونس ديالي. الوغ كيف ما كتلاحظوا كيمكن لي نعمل عليهم دي زاكسيون. باغ اكزومبل هاد l'utilisateur، voilà, démarrer une discussion privée, rendre muet, définir comme présentateur, promouvoir comme modérateur, retirer l'utilisateur. هنايا rendre muet يمكن نحيد له زعما المايك ما يهضرش، وغادي نشوفوها واحد من خلال واحد الطريقه اخرى. définir comme présentateur يمكن لي نعطيه هو لو رول ديال لو بريزونطاتور. comme modérateur يمكن لي نغوتيريه من لا سال. alors voilà. نشوفوا دابا هاد لا بارتي هادي اللي فيها لي زوتي. وبيان سور كتلاحظوا او ميليو عندي واحد ان طابلو. هاد لو طابلو عندي هاد الديابوزيتيف الاول يمكن لي ندوز ديابوزيتيف خاوي ونخدم فيه كوم طابلو بحال السبوره في لا كلاس ديالي. الوغ هنا عندي دو زوتي يمكن لي باغ اكزومبل تيست. يمكن لي نكتب ان تكست tout simplement، نكادري بعدا لا زون دو تكست ونكتب فوالا. ميم شوز بالنسبه بيان سور يمكن لي نختار لا طاي ديال لو تكست ديالي، لا كولور ديالها اتسيتيرا. دوطخ اوتي عندي هنايا اللين، يمكن لي نرسم واحد لا لين بيان سور نشونجي لا كولور ديال لو ديسان ديالي، ليليبس، triangle، rectangle et le crayon. يمكن لي نكتب شي حاجه بلو كرايون ديالي او نسوليني على شي حاجه اتسيتيرا. voilà. pour annuler la production اللي درت في لو طابلو، je clique sur annuler la notation. كتانولي la notation ديالي. يمكن لي ندير effacer le tableau tous les annotations، c'est-à-dire effacer le tableau كامل. هنا activer le mode multi-utilisateur، c'est-à-dire يمكن لي نعطي الحق لي utilisateurs لي زابرونون ديالي انهم يديروا des productions في le tableau. alors comment ça? en cliquant sur par exemple هاد voilà، en cliquant sur désactiver par exemple on clique voilà. عندنا واحد ليليف هنايا حاضر ها هو كيدير لا برودكسيون. في لو كا الا بغيت نديزاكتيفي لو مود ملتي يوتيليزاتور يسوفي باش نكليكي على ديزاكتيفي لو مود ملتي يوتيليزاتور. دابا ما يمكنش اي اليف في لا كلاس ديالنا انه يدير شي برودكسيون سور لو طابلو. الوغ دابا نشوفوا الكاميرا. يمكن لي بيان سور في لا كلاس في هاد لا كلاس فيرتويال افيشي الكاميرا ديالي باش يشوفوا كاع لي زاليف يشوفوا لونسينيون ديالهم بواحد الشكل مباشر. يسوفي باش نكليكي على بارطاجي ويب كام وغادي تبان الكاميرا tous les apprenants qui sont présents في لا كلاس ديالي. de même حتى les utilisateurs يمكن لهم
حتى هما يستعملوا لي كام ديالهم. يمكن لونسينيون يشوف كاع يعني كاع لي زوتيليزاتور ولا كاع لي زابرونون اللي هما حاضرين في لا كلاس. فوالا يمكن باغ اكزومبل ادم يخدم الكاميرا ديالو، غادي نلاحظوا بلي فوالا مسيو ادم. الوغ عندنا ان ابرونون اللي حاضر معنا كما كتلاحظوا. يمكن لي باغ لا سويت نديزاكتيفي، يعني من الجهه ديال لونسينيون ديزاكتيفي سوا المايك او يمكن بيان سور نعطي لوتيليزاتور الحق يهضر. في هذا لوكا دابا اللي باغ ديفو اكتيفي، سيتادير مسيو ادم يمكن له يهضر معنا دابا، يقول لنا شي حاجه باغ اكزومبل، نشوفوا واش غادي نسمعوا الصوت ديالو. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. فوالا كيمكننا يعني يكون واحد لا ديسكسيون مباشره وتفاعليه مع تو لي زيليف اللي هما حاضرين في لا كلاس ديالنا. الوغ يمكن لي دو ميم نديزاكتيفي هاد لوبسيون هادي على اساس ان كاع لي زوتيليزاتور ما يكونش عندهم الحق انهم يتكلموا الا بواحد الطلب، طلب الاذن يعني باخذ الكلمه. الوغ باش نديزاكتيفي المايك والكاميرا من عند لي زوتيليزاتور، جو كليك هنايا في هاد البارامتراج. كنلاحظوا عندي بليزيور بارامتراج هنايا: effacer tous les icônes de statut, mettre en surdine tous les utilisateurs. غادي نمشي ديريكتومون verrouiller les spectateurs. Voilà, je clique sur verrouiller les spectateurs. غادي يطلع لي هاد لا فونيتر هادي. يمكن لي نفيريي الويب كام ويمكن لي نفيريي الميكروفون. وغادي نلاحظوا جو كليك سور ابليكي. فوالا غادي نلاحظوا بلي الكاميرا ديال لوتيديون مشات، وحتى الميكروفون حتى هو ما عندوش الحق يتكلم، وبالتالي غادي يبقى فقط الكلام يعني لونسينيون. ويمكن لي نرجع لهم بيان سور لا بوسيبيليتي انهم يهضروا. ورجع لهم بيان سور لا بوسيبيليتي ديال ان الكاميرا تظهر لا كلاس كامله. تو سامبلومون نمشي نفيريي لي سبيكتاتور ونديفيريي الكاميرا والميكروفون. جو كليك سور ابليكي. الوغ فوالا دابا يمكن من الجهه ديال لي زابرونون يمكن لهم يهزوا يعني يطلبوا الاذن بالكلام. وغادي نلاحظوا كيبان الطلب ديال اخذ الكلمه في هاد ليكون هادي في لا بارتي اوتيليزاتور. دابا الا طلب ادم الكلمه غادي نلاحظوا باللي واحد لما ظهرتنا في داك ليكون ديال لوتيليزاتور، ويمكن لي نعطيه الكلمه. تفضل سي ادم. السلام عليكم. من بعد ما حيدت الفيغياج، فوالا من بعد ما حيدت الفيغياج، من بعد ما حيدت الفيغياج عنده الحق دابا ياخذ الكلمه. الوغ فوالا ندوزو لا بارتي حتى هي مهمه، هي هاد لا بارتي هاد لونغلي اكسيون. عندنا هنايا 3 بارامتراج: ديبوتي ان سونداج، سيتادير من بعد لا فان ديال لا كونفيرونس ديالنا يمكننا ندير واحد السونداج ونفتحوا لا بوسيبيليتي لي زابرونون ديالنا انهم يعطيونا الاراء ديالهم. تو سامبلومون جو كليك سور سونداج ونختار لو تيب دو سونداج: وي ou non, vrai, faux, des choix, etc. Je clique par exemple oui ou non. نطرح لا كيسيون سوا اوغالمون
soit يعني par un texte اللي غادي يكون sur le tableau. لاحظنا هو ادم عطانا لافي ديالو، يمكن لي نبوبليي لي ريزولتا ديال السونداج باش يكونوا accessibles à tous les apprenants qui sont présents في la classe virtuelle ديالنا. Alors l'action الثانيه اللي عندنا هنايا هي charger une présentation. هاد charger une présentation غادي تنفع لي زونسينيون بزاف، بحيث ان يمكن لونسينيون تكون عنده واحد لا بريزونطاسيون، واحد الكور واجد سواء بي دي اف او لا وورد او لا باوربوينت، يمكن له يشارجي داك لا بريزونطاسيون ويحطها في هاد لو طابلو ديال الطابلو ديال لا كلاس ديالنا، ويستعملو كوم ريفيرون ولا كوم كور ديال في هاد لا بريزونطاسيون في هاد لا كلاس هادي. الوغ شارجي اون بريزونطاسيون، نمشي يعني الريبرتوار ديالي وناخذ واحد لا بريزونطاسيون ونحطها في هاد لا زون هادي، نتسنى الشارجمون ديالها، جو كليك سور télécharger. Alors voilà, la présentation est chargée. يمكن لي نستعمل هاد لي زوتي هنايا من تحت هاد لا بريزونطاسيون adapté à largeur ou là mettre en plein écran. Voilà. Passer au diapositive suivant. Voilà. يمكن لي في نفس الوقت نستعمل هاد لي زوتي اللي هضرنا عليهم، crayon pour souligner ou la entourer ou la rectangle pour cadrer. في لو مومون ملي كنكون كنشرح الدرس ديالي، فوالا يمكن لي نزومي بيان سور en arrière et en avant. Alors هذا فيما يخص chargement ديال une présentation. La présentation يمكن لها تكون PowerPoint ou la PDF ou la Word. Dernière action هو partager une vidéo externe, c'est-à-dire يمكن لي نجيب واحد لا فيديو le lien من اليوتيوب par exemple، ندير le lien ديالو هنايا، ajouter le lien l'URL c'est-à-dire l'URL ديالو. Voilà. Et je clique sur ajouter, partager une nouvelle vidéo. غادي نلاحظوا كيمكن لا فيديو يعني Comment ça va, تاخذ لا بلاص ديال Eh bien, écoutez, je me défends. ديال لو طابلو ديالنا. Voilà. D'autres choses. Voilà, la dernière chose اللي خصني نأكد عليها هو l'enregistrement ديال la conférence. C'est-à-dire l'enregistrement خصها تكون في البداية ديال la conférence. Une fois كتدخل لا كلاس ديالك، ماشي بالضروري كتدخل لا كلاس تبدا تكومونسي l'enregistrement، نو، حتى يتجمعوا لي زاليف ويكون كلشي مستعد باش نبداو الكور. ديك الساعات كدير تو سامبلومون تكليكي سور كومونسي l'enregistrement. قلنا في البداية ديال لو كور ديالنا كومونسي l'enregistrement، وي، و لا كونفيرونس ديالك كتبدا بالتسجيل. كتلاحظوا واحد الكرونو هنايا اللي كتحسب لك المده ديال لا كونفيرونس ديالك، وفي هاد لوتي هادي ديال الفيديو كونفيرونس عندك الحق في 1 اور ديال لونغوجيسترومون. عندك الحق في 1 اور، سيتادير لو كور ما خصوش يديباسا واحد الساعه. الوغ في لا فان عندنا هنايا اوبسيون، يمكن لك تحط لا يعني لا كونفيرونس ديالك، لا بريزونطاسيون ديالك اون بلان ايكران. يمكن لك بيان سور
voilà, mettre fin à la réunion ou la déconnexion. Voilà, ملي كنساليو لا conférence ديالنا ولا لو cours ديالنا مع les élèves ديالنا في الاخر نديرو mettre fin à la réunion. كما كتلاحظوا une fois كدير mettre fin à la réunion l'enregistrement كيتوقف وكيتستوكا اوتوماتيكمون في لو كور ديالك، سيتادير يمكن لي زابرونون ديالك يرجعوا اولا لونسينيو يرجع لداك لا كونفيرونس اولا لو كور اللي لقاه مع التلاميذ ديالو. الوغ نتمنى نكون ما نسيتش شي حاجه. فوالا بالنسبه لهاد البارامتراج ديال ليوتيليزاتور عندنا هنايا بحال اللي قلنا mettre en surdine tous les utilisateurs. يمكن لك توقف المايك على tous les utilisateurs. mettre en surdine tous les utilisateurs sauf le présentateur. هنايا مثلا بغيتي دير واحد البوز وبغيتي توقف الصوت مثلا على كلشي دير mettre en surdine tous les utilisateurs. بغيتي توقف الصوت غير لي زابرونون وتخلي البريزونطاتور اللي هو يمكن له يكون لونسينيون اولا يمكن لك تعطي تحدد واحد ليليف كوم بريزونطاتور، يمكن لك توقف المايك تمنع الكلام على كاع لي زابرونون تخلي غير البريزونطاتور هو اللي كيتكلم وبالتالي غادي يكون مسموع عند لي زوت زابرونون. فوالا وبحال اللي قلنا هاد فيغيي لي سبيكتاتور يمكن للاستاذ اولا لو بريزونطاتور يفيغيي الكام من خلال فيغيي الويب كام يفيغيي الميكروفون على اساس ان ما يكونش عندهم الحق انهم ياخذوا الميكروفون الا ولا رفع يده بحال اللي سبق وشرح لنا. فوالا ديرنيير شوز هو هاد بارطاجي فوتر ايكران. كيمكن لك تبارطاجي ليكرون ديال لورديناتور ديالك في حاله ما انك بغيتي دير واحد ديمونستراسيون مثلا دخلتي لواحد الموقع وبغيتي تبارطاجي بعض المعلومات في داك الموقع مع لي زاليف ديالك، بالتالي خصك تبارطاجي ليكرون ديال لورديناتور ديالك اون كليكون سور بارطاجي فوتر ايكران. غادي تلاحظ باللي tu cliques هنايا l'intégralité de votre écran وغادي تكليكي بارطاجي وبالتالي غادي تبارطاجا ليكرون ديال لورديناتور ديالك وبالتالي لي زابرونون يمكن لهم يشوفوا الكونتوني ديال لي زيكرون ديالك ديال ليكرون ديالك. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه للفيديو كونفيرونس. الوغ في لا فان بحال اللي قلنا جو كليك سور اوبسيون mettre fin à la réunion. Mettre fin à la réunion, oui. هنايا cette session c'est terminé. يمكن لك تحط واحد ليفالياسيون على هاد لا كونفيرونس وبالتالي كتظهر عند لي زابرونون. oui envoyer là